حاليا في 2023 اي حاجة كنعيشوها وممكن تطيح على بالك ولات عندها علاقة بالتكنولوجيا. حتى من البيع اللي كان شحال هادي كيعتمد غير على ال offline، حاليا ولا كيعتمد على الاونلاين وبشكل اساسي، لدرجة انه الا ما كنتيش كتعتمد على الاونلاين في ال business ديالك، ثق بيا ما عمرك غادي تزيد القدام. وخير دليل على هادشي هو هذا الفيديو. هذاك ما استغربت، بنت ما فاهمه في الصنعة حتى لعبه، ما فاهمه والو، ولكن عندها مع هذه المصيبة ديال تيك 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 تريخ. جايبه commande فيه 1000 pièce ديال ال sac، sac moderne. هي دارت مقاوله وقيله ذاتية حتى هي، تق تق طلع داك ال commande. شوف la chance اللي عندها. كاين معلم اللي دوز 60 عام في عمرو ما عمرو قد commande فيه مثلا حتى 100 pièce. هي كاع جا ال commande كبير تجي 40 50 pièce، وتيبقى يتقاتل على واحد شهرين 3 شهور هو خدام مسكين يوجدها. donc صديقي، اي skills عندها علاقة بالانترنت حاول تعلم لها، حيت هي بالضبط قادرة تبدل حياتك 180 درجه من هنا ل5 سنين ولا 10 سنين مازال جايين. donc اي skills عندها علاقة بالتكنولوجيا نتعلم ليها كيف ما كان النوع ديالها، ال graphic design، programmation. هذا المجال بالضبط عطا الله ما يتقرا فيه، عطا الله ما يتعلم فيه، خاصك غير تكون عندك الرغبه. ما تنساش دير follow الى عجبك المحتوى وتبارطاجي ال reel مع صحابك.